Then shit quoi ما يشد كبرها. هنا تعرف الماء حياة، والأموال اللي دخلها في 50 سنة وضيع الأرض في الغاز الصخري، وبعد ذلك لا شيء في المياه. هي متبقية متبقية، متجددة متجددة، فيها 10% أو أكثر من ذلك تتجدد. من الأحسن المياه اللي تبقى أكثر من 1000 أو 2000 أو 3000 سنة القدام، أم في 50 سنة تريد استغلال هذيك الأرض الطيبة، tu t'en fiches، tu te barres. اللي الحكام هذو اللي يفكروا بهذه الطريقة يريدون استغلال غاز ال schiste، ما همش يفكروا في الشعب، يفكروا في غناء، لأنه بعض الأجناس تاكل les États-Unis. Si je veux arrêter le gaz de schiste aux États-Unis, il faut que je trouve autre place à l'exploiter. الشركات، c'est des sociétés privées، ما يهمهاش الإنسان، يهمها استغلال الأموال، وما يهمهاش الشعوب هذيك تاع البلد، لأنه سرقة النهب هذا ملوش حدود. C'est ça qu'ils veulent. لكن شكون شريكهم؟ شريكهم.